السلام عليكم، واش الدراري واش البنات، نتمنى تكونوا كاملين مزيانين ونتمنى هذا النهار يكون داز على خير وبخير. غبرة ديال 3 سنين واخيرا الرجولة 48 عاد من جديد، وحنا في جزيرة ودولة جديده. وبغيت نقول لكم اليوم انا رجعت ورجعت بقوه، غادي تشوفوا معايا الاواخر ان شاء الله. مرحبا بكم في الفلبين، بالضبط في بوراكاي، واحد الجزيرة اللي صغيرة بزاف غادي نسالوا فيها هذا النهار هذا. نتوما عارفين اخوان، غبرنا 3 سنين، تفاعل طاح ديال بصح. نجيكم من الاخر، تفاعل طاح ديال بصح، ولكن الا بغيتوني نرجع بقوة خاصكم ضروري تموتيفيوني. باش غتموتيفيوني فضلا وليس امرا، اش غديروا؟ اش غديروا؟ غادي ديروا واحد like لهذا الفيديو، خليو شي commentaire. اش غتقولوا لي فيه؟ قولوا لي فيه مبروك العودة من جديد، مبروك العودة من جديد، وخليو لي شي commentaire زوين. والناس اللي كانت دايرة لي follow من شحال هادي، عافاكم حيدوا follow ورجعوها باش تولي تاكتيفا من جديد وجديده. الاخوان، فعلوا زر الجرس. كنهضر معكم بصراحه، انا بغيت نرجع بقوة ان شاء الله يوتيوب، خاصكم تعاونوني. الناس اللي اول مرة غتشوف هذا الفيديو، معكم بالرجوله، كنسافر حول العالم وكنبارطاجي ثقافات جداد. انا غادي في الطريق الاخوان، تلاقيت هذا السيد هذا. غنقول لكم les activités كاملين اللي كاينين في هذه الجزيره. كاينين هنايا jet ski، كاين parasailing، banana boat، helicopter. How much for the helicopter؟ $100. Maximum is two person. 100 100. Yes, 100 100. الهليكوبتر دايرين لها 100 دولار للشخص. الا كنتو جوج كتخلصوا 100 دولار 100 دولار، الا كنت بوحدك كتخلص 200 دولار اللي هي 2000 درهم مغربيه. نص ساعة كدور على الجزيرة كامله. What's your name? What's your name? يوسف. Yusuf. Oh, nice to meet Nice you. to meet you. واليوم حنا كنتواجدوا في جزيرة بوراكاي. اليوم عاد وصلت ليها. نقول لكم الطريقة كيفاش درت وصلت لهذه الجزيرة هذه، باش اي واحد بغى يجي لهذه الجزيرة يعرف الطريقة كيفاش يوصل ليها. اول حاجة كتقطع طيارة من المغرب حتى لمانيلا. انا الثمن ديال التذكرة كان ب 6000 درهم مغربيه. ثاني حاجة قطع طيارة من مانيلا لهنا ب 1500 درهم. ملي كتوصل هنا كتخلص 150 درهم داخل فيها ال bateau اللي كيوصلك لهذه الجزيره، حيت كتهبط في الطيارة كيخصك ضروري تشد ال bateau باش توصل لهذه الجزيره، وداخل فيها transport كيوصلوك حتى للاوتيل ديالك، كيهزوك من المطار كيوصلوك حتى لل bateau، ومن ال bateau كيوصلك حتى للجزيره، والجزيرة كيصيفطوا لك transport كيوصلك حتى للاوتيل ديالك ب 150 درهم مغربيه. واخا كتخسر شوية فلوس ولكن كتستمتع، الفلوس كيمشيو ويجيو. ولكن هاد اللحظة في بوراكاي تبغي تشريها بالفلوس، نهار تمشي لك الصحة ديالك وتشرف في العمر ما تلقاهاش. الحمد لله ما حدنا باقيين صغار، نكتشفوا ونسافروا وننشطوا ونشوفوا بلدان جداد وثقافات جداد. واش الفلبين رخيصة ولا غاليه؟ انا جيت ليها ودرت تجربه ديال نهار كامل نقتصد ونعيش باقل التكاليف. فالمجموع كامل ديال النهار تقام عليا 200 درهم مغربيه، يعني هذه هي اقل حاجة تقدر تخسرها في النهار ديالك، هي 200 درهم. هذه اقل حاجة عول عليها، يعني الا كنت باغي تضرب شهر هنايا وغتعيش ب 200 درهم، 6000 درهم كافياك مده شهر. وحنا كمغاربه عندنا الحق نجلسوا في الفلبين لمدة شهر كامل. وإلا بغيت تعيش الرفاهية فراه حتى 30 مليون ما تقدكش في هذه الجزيرة هذه. شوفوا معايا تبارك الله ما شاء الله الجزيرة كيفاش كتبان، اللهم بارك، يا سلام. هذه الجزيرة هذه كتميز بالرمال البيضاء ديالها. شوفوا الرملة كي دايره، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. الجو كي داير هنا، شوف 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 شوف، يا سلام. عرفتوا كنت ديما كنمشي لتايلاند وكتعجبني الطبيعة ديال تايلاند بزاف، ولكن ملي جيت للفلبين غيرت الراي ديالي في تايلاند. بالرجوله الفلبين واعرة من ناحية البحوره. عاد هذا البحر اللي انا فيه اليوم راه بحر عادي، بحال قلتي مشيتي تبحر في عين الدياب وصافي. هذا هو عين الدياب ديالهم. بحال قلتي مشيتي تبحر في مرقاله، هذا هو مرقاله ديالهم، هذه هي مرقاله ديالهم، هذا هو البحر د مرقاله ديالهم. نهار غادي نمشيو للاشقار ديالهم غادي يعجبكم الحال بزاف وغادي تشوفوا الطبيعة واعرة ديال بصح. ATV maybe later. I just arrived today. I wanna take some rest today. Where stay? I stay in a Manahe. I didn't remember because I just arrived. I give number. Okay. قال لي بان عنده activité. صراحة هذا البحر هذا الحاجة الوحيدة اللي ما عجبتنيش هي كيكونوا بزاف ديال الناس، كل مرة كيجي عندك واحد. Okay, thank you so much, thank you so much. What's your name? My name Yusuf. Dodoy. Yusuf. Dodoy. لو Dodoy. دودوي. Yeah. دودوي، nice to meet you. متشرفين. كل مرة كيجي عندك واحد ولكن مزيانه، انا كنستافد ما كنديرونجاش من هذه القضية هذه. كاينين الناس كيديرونجاو من هذه القضيه، ولكن انا علاش ما كنديرونجاش؟ حيت كنبغي نسول باش نعرف الاثمنه باش ما ينصبوش عليا، فهمت؟ نعرف هذا شحال يقول لي، الاخر شحال يقول لي، الاخر شحال يقول لي، واللي قال لي ثمن زوين هو اللي غادي نزطم معاه. هاد اللعيبة هادي حتى نتوما بقاو ديروها في السفر ديالكم، راها مزيانه. الاخوان، تلاقاني واحد السيد هنايا قال لي بان مين نتايا؟ قلت له انا من المغرب. قال لي اعطيني انستغرام. Hello, yeah, Morocco. السلام عليكم. الحمد لله. Morocco, Morocco. Ito lang mga ito, May pa friend, vlogger. Oh, Picture, my friend. 780K followers. Oh, what's up? My Yeah. friend. Okay. Okay. Follow. هو هذا اللي follow الاخوان بالرجل. Thank you so much. What's your name? Tyrone. Tyrone. Yes. And you? Sam. Sam. Yusuf. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you so much. شكرا brother. شكرا. Thank you. Bye bye. صراحة ناس زوينين الاخوان، هانتوما كتكون غادي بنادم كيخلقها معاك، الحمد لله الحمد لله. هانتوما الاخوان الناس كيجيو كيهضروا معاك، كيفرحوك، كيدخلوا لك السعادة على قلبك. So you have طاجين، Moroccan طاجين؟ Yes. تخيلوا معايا الصباح جيت عنده باش نشري عليه قرعه ديال الماء، قال لي عندهم ماكله عربية الا بغيت تاكل. قلت له شنو عندكم في الماكلة العربيه؟ قال لي عندنا طاجين and Kebab, kebab. كباب. Tajine, kebab. You have مسمن؟ Hummus. Hummus. Baba ganoush, falafel. فلافل Yes. And طاجين طاجين. طاجين، طاجين. Chicken طاجين. Chicken tajine, lamb, seafoods. عندهم طاجين ديال الخضرة وديال الحوت وديال ال chicken وديال الدجاج وديال اللحم، عندهم كل شيء. Okay, now I want just the coffee. I told you tomorrow I will come back. Okay, milk and like this milk, little bit coffee. Okay. You understand? Yeah. Because if I drink coffee too much, No sleep. Not no sleep, my heart. Oh. The doctor, he told me don't drink caffeine. So, little black coffee and more milk. Yes. Okay. And sugar. On the side, the sugar. Yes. Okay. Thank you Hot, so that's much. hot. I'll prepare now. Okay, thank you so thank much. شكرا. غادي يدير لي واحد القهوة بالحليب والقهوة والثلج والسكر ونشوفك غادي تطلع. هذا هو الكوان الاخوان، هذه هي ال resto ديالهم، عندهم الطاجين المغربي. واو الحمد لله. هو الزليج المغربي، هو الزليج المغربي الاخوان، شفتوا الزليج المغربي؟ هذه هي القهوة الاخوان، شوفوا على اطلالة كي دايرة تبارك الله ما شاء الله. ترى والله عالم، الحمد لله الاخوان، الله يجعل الحمد لله. شوف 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 شوف، تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. ترى بحال في شي حلمه، حق الرب الا بحال في شي حلمه. الحمد لله على هذه النعمه. دخلوا نشربوا لي هذيك القهوة هذيك. عرفتوا ملي جيت لهذه الجزيرة اقسم بالله الا ارتاحيت، واحد البرودة وواحد الطاقة الايجابية ما يمكنش. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا. وهذه هي القهوة ديالنا اللي خدينا الاخوان، ice coffee مع الحليب، وهذا هو السكر ديالنا. هما ما عندهمش هنا سنيده، هنا كيعطيوك بحال ال sirop، كتكبو بحال هكا وكتخلط. دابا لقيتوني وصلت للاوتيل اللي خديت ب 220 درهم مغربيه، اللي فيه هاد la terrasse اللي تبارك الله ما شاء الله زوينه. كاين هاد الجليسه هنايا فيها جوج كراسة. غادي ن partager معكم الغرفة اللي خديت 220 درهم مغربيه، وقولوا لي واش تستاهل ولا لا. يا بسم الله على بركة الله. اول حاجة عندنا ناموسيه ديال جوج بلايص، نشعلوا الضوء. عندنا هنا طويبله وكريسي الا بغيت تخدم، تلفزه على قد الحال، كاين هنايا ال clima، مرايه. So هذه الغرفة تليليجا الا بغيت دير الماء ولا شي عواصر ولا شي حاجة ديرها تما، ها هي تليليجا كاينه، السليله، الضوء. هنا ما عرفتش شنو كاين صراحه. هنايا ال douche، douche و toilette حاشاكم. هذا هو الدوش الاخوان. هنايا كاين lavabo. So هذا هو الدوش، البلانات مع هاد الغرفة هنايا. هادشي كامل الاخوان، هاد الغرفة كاملة بهاد la terrasse اللي على برا، خديتها ب 220 درهم. كاملين في الكومونتيرات ردوا عليا واش تستاهل ولا لا. زوينة زوينة صراحه، عجبتني عجبتني ولا فيها هاد الخضوريه واعر. وصافي الاخوان، هذه هي الغرفه. ردوا عليا في الكومونتيرات واش 220 درهم plan ولا لا. دابا عرفتوا شنو غادي ندير؟ غادي نوض نضربها بواحد الدوش ونتوضا ونصلي صلاة الصبح. تخيلوا معايا مازال ما صليتهاش حيت كانت عندي الطيارة في الصباح، so ما قدنيش الوقت كاع. جيت هنايا قالت لك ال check-in حتى للزوج، فما قديتش نصلي، ما لقيتش شي بلاصة فين نصلي، حتى غنجي هنايا وغادي نصلي الصبح والظهر ان شاء الله فيا حتى الظهر وغيبقى لنا العصر. المهم الحمد لله خديت هذه الغرفة هذه نقدر نصلي فيها وراني ساد على راسي هنا بوحدي. بغيت نسولكم غير واحد السؤال بالنسبة للصلاة وانا مسافر، واش ندير صلاة القصر؟ يعني مثلا الظهر نصلي فيه جوج ركعات، العشاء جوج ركعات، العصر جوج ركعات، ولا نصلي الصلاة ديالي عاديه؟ مع العلم انني انا مسافر، ولكن ماشي مسافر ديال 15 يوم ولا 20 يوم وغادي نرجع للمغرب، لا انا كنسافر مده طويلة، مثلا 3 شهور، 4 شهور، 5 شهور، حتى العام. واش عادي نصلي صلاة القصر ولا نصلي صلاتي العاديه؟ ردوا عليا في الكومونتيرات، الراي ديالكم كيهمني باش نستافدوا كاملين، سواء انا ولا ناس وحدين اخرين. اللي بغى يستافد الكومونتيرات البلانات. المهم الخوت تهلاو ليا في راسكم، نتمنى الفيديو يعجبكم. الناس اللي اول مرة تشوفني خليو follow، j'aime، شي commentaire. الناس اللي déjà متبعاني بالروج ولا ديروا واحد ال plan، ديك المتابعة حيدوها ولا رجعوها باش التفاعل يرجع، وديروا زر الجرس وخليو واحد like و commentaire. دعمونا الاخوان باش نرجعوا من جديد ونرجعوا بقوه. الدعم ديالكم هو اللي غادي يخلينا نتموتيفاو بالرجوله. وتهلاو ليا في راسكم، ونتمنى الفيديو يعجبكم وغيقبلوا علينا هذا النهار. كان هذا هو اول فيديو من بعد 3 سنين، مازال ما عرفتش كاع كيفاش نبدا وكيفاش نسالي، تلف ليا كلشي الاخوان. فانا راجع معكم شوية بشوية حتى نوجدوا لها شي matériel مزيان، شي كاميرا، شي PC والعالميه، الدرون، وغادي تشوفوا ال content الهربان. وعقلوا على هذا النهار، حيت من هذا النهار ان شاء الله غادي تبدا رحله جديده، وغادي يبدا بالرجوله 48 جديد، وغادي يبدا كلشي جديد ان شاء الله. من هذا النهار هذا كنوعدكم غنمشيو بعيد ان شاء الله. دعيو معنا والله يسهل عليكم الخوت، تهلاو ليا في راسكم.